السلام عليكم الاخوات، واش راكم؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا مهنين وبصحه جيده. انا بخير الحمد لله. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كيما راكم تشوفوا اليوم حندير مثقبه قهوة العصر، رايحة بارطاجيها معكم. راني قلت لكم بالاصابع تاع يدي 3 كيلات السميد. نبداو على بركة الله، بسم الله. 3 كيلات سميد moyen، وريت لكم السميد يكون متوسط moyen، ونص فرينه، هذاك اللي نكيلو به السميد كيلو به الفارينه، نص فارينه، واللي تحب دير نص سميد رطب كيما تحبوا. هنا الكيله راح نكيل اللي نبسس بها تكون نص زبدة دايبه، كنت ندوب في الزبدة ولا مارغرين، وديروا النص الفوقاني ديروه زيت، بصح نقصوا اصبع ما تعمروهاش باش ما طيحش المتقبه في المقله. هنا كيما راكم تشوفوا راني نبسس في المتقبه في السميد، دخلوه مليح مع ديك الزبدة والزيت، حكوا بيدكم باش تجي مبسه، باش هذاك السميد كامل يشرب هذيك الزبدة والزيت. هنا قدامي الماء الزهر والماء، كي تبسوها نحكموا، شوفوا ديروا هكا بيدكم تلقاوها تلمت كويره ما تتحلش، صافي كاين مليحة متقبه، راهي مليحة باش ما تطيحلكمش في المقله. كاين اللي يطيبوها في الطاجين، انا بكري تبعت يماتنا كانوا يديروهم يقلوها نقليها. هنا الكيله هذه واش رايحة ندير؟ ندير نص ماء زهر ونص ماء، وكاين يديروا كامل الماء، انا ندير ماء زهر، ريحه الماء زهر مليحة. شتو راني نعمر في هذيك الكيله ونبدا نلم في هذاك السميد والزبده اللي درتو والزبده والزيت. حطوه غير بشوية الماء والماء زهر، ما تحطوش على ضربه. كاين تدي كيله كامل تاع الماء زهر والماء، كاين ما تديش كامل، تخلو شوية ماء وماء زهر. كيما راني نوريكم بالصباع هي قلت لكم لمو غير بالاصابع ما تعجنوهاش. المتقبه والمقروط les gâteaux تشارك كامل كعيكعات كامل يلموهم غير بالاصابع العجينة تاع les gâteaux، parce que لو كان تعجنوا بيدكم العجينة تجي معلكه ما تجيش تقروش. شوفوا هنا راني نلم، راني نوريكم باللي مازال ما تلمتش. كملت شوفوا الكيله تاع الماء زهر والماء كملتها كامل، وكاين اللي تقعد خاطرش انا السميد هذا شرب الماء حوس يزيد الماء، كاين اللي ما يشربش يخلو شوية، كل سميد كيفاه. نتوما شوفوا كي تتلم العجينة صافي c'est bon، حبسوا الماء والماء زهر. الا ما تلمتش كملوا كامل الكيله. la plupart تاع متقبه تاع المقروط يدو كيله complète تاع ماء زهر والماء. هنا شوفوا تلمت عجينه طرية تلقاوها ما تتشققش. هنا راني نحل فيها، درتها بيدي. كاين تحب الحلال دير un boudin تاع المقروط وتقطع، كاين بلاطيتها كيما الكسرة، بصح ديروها خشينه، المتقبه ما تجيش رقيقه. البنات اللي يتبعوني كاين صغار كاين عرايس جدد يحبوا يديروا المتقبه، نوري لهم. تحبوا تحلوها un boudin، تحبوا ديروها كيما الكسرة، بصح حلوها بيدكم خشينه، تكون خشينه. شوفوا راني نوريكم في الحبة تاع المتقبه تجي فايته 1 سنتيمتر، خشينه شوية مرفوده كما نقولوا حنا. دوك راني نستف فيها، ودائما حطوا الزيت ويسخن، ما ديروش الزيت بارد. ودائما نقول لكم يعطيكم الصحة اللي يكتبوا لي التعليقات، يعطيهم ما يتمناو، راهم يعرفوا اسمهم وتتبعات القدم. كنت ام ريان ودوك تبعوني في مطبخ وروتينات مليكة، واللي جاو جدد مرحبا بهم، كاين بزاف اللي دخلوا واشتركوا لينا، يعطيهم الصحة. قناتي راهي تكبر بالمتتبعات، ان شاء الله حنكمل 1000 مشترك، يعطيكم الصحة. ان شاء الله نوصلها بربي العزيز وبالمتتبعات تاعي. اولا دائما بربي، ربي اللي يعاوننا هو اللي يرزقنا. جاب لي متتبعات كيما هادو متتبعين. كاين تان اخي تبعني قولي ما تقوليش متتبعين، يعطيه الصحة. شوفوا هنا راني ندير قلوبه، هذا طابع تاع قلوبه، هادو القلوبه نهديهم للمتتبعات تاعي والمتتبعات اللي تبعوني. هنا راني نقلي فيها. شوفوا الزيت يكون قدكم سخون، ونقصوا للزيت يكون moyen، ما تكونش النار قوية، ديروها moyen متوسطه باش ما تقعدش خضرة متقبه. وكاين يطيبوها في طاجين، انا بكري نقليها ونعسلها من بكري تبعت يما ربي يعيشها.